والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، اليوم التاريخ 26/7/1439 مسيرة العوجاء أمام بئر ركانة بشجاع بن علي الهجار سهل ملوح الطوال. اللهم اجعلها أمطار خير وبركة وعم بنفعها رجال البلاد. هذه اليوم الخامس من مسيرة العوجاء، ما شاء الله تبارك الرحمن. محدثكم الشايب سرجوج المتحدث الرسمي لقبيلة ملوح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من السجن طرشها ولا يشقي المقناص ياكود من عاشه مشاعر تحز بخاطر اللي يعايشها تشب الظلمي اللي من الوقت قد ناشه ضرس وناب ثومة القلب نهشها. انا اللي هواجيس العشا حركت جاشه وقامت تطيشني